السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نوضح لكم وان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تخدموا هذا ال rouleau القصب، كيفاش يتخدم بواحد الطريقة اللي سهلة وبسيطة، يعني اي واحد راه غيخدمه والله باذن الله، لا اي واحد غيخدمه. غنوريكم البداية. البداية تنحتاجو ملي غادي نخدموا هذا ال rouleau قصب، كما غتشوفوا راه كاينين فيديوهات اخرين كيفاش تنجروا هذا القصب، كيفاش تنقطعوه، المهم كيفاش تيولي هذا القصب هكا عاد تنخدموا به. هذا ال rouleau فيه في العرض 3 متر ونص، هذا 3 متر ونص في العرض. هذا ال rouleau هذا البداية ديالو، واحد الاخ سولني قال لي كيفاش تكون البداية. البداية هذه هاد القصبات، هاد الجوجات هادو فيهم 3 متر ونص، راه هما كما تشوف هما مشاو حتى لتما 3 متر ونص. هما الاولين تيتشدوا مع هاد انا درت هاد الوتاد ديال الحديد، هما الاولين، ها واحد، ها جوج، ها الوتد الثالث، ها الوتد الرابع. ملي تنديرو هاد القصبات هاد الجوج هادو بوحدهم تيتشد فيهم هاد السلك هذا، هذا هو ديال السداوه، هذا هو السلك ديال السداوه، هو هذا، ها هو مشدود فيهم. بالنسبة لهذا ديال 3 متر ونص في العرض، المهم هاد السلوكه هادو تيبقاو على حسب كل واحد وشحال بيدير فيه، كل واحد وشحال غيدير فيه. بالنسبة للناس اللي بغاو خدمة متقونه نيت متقونه مزيان، راه تيكون السلك ما بين السلك بحال ما هكا 20 سنتيم، 25 سنتيم بحال هكا، ها هي 25 سنتيم تكون مزيان، 25 سنتيم ما بين السلك والسلك. اللي بغى خدمة تكون متقونه، يعني خدمة بالنسبة لهاد القصب العوج هذا راه غير قصب عوج، ماشي زعما حنا مخلين فيه الضو، راه غير قصب عوج، داكشي علاش داير هكا تيبقى فيه شوية ديال الضو. بالنسبة ملي تيكون القصب عوج والسلك مقارب، يعني مقارب وقريب السلك لبعضياتو، يعني تيكون متقون مزيان، واخا يكون القصب عوج تيتزير تيكون متقون. انا هذا ديال 3 متر ونص، انا حسب نقول لكم شحال داني فيه بالسلك، هانتوما تشوفوا بعينيكم. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، ها خمسة، ها ستة، سبعة، ثمانية، ها تسعود، تسعود ديال السلوكة اللي أنا درت في هذا. اللي بيدير 9 السلوكة يديرهم، اللي بيدير كتر راه مزيان، اللي بيدير كتر راه ممكن تكون فيه 10، 11، 12 على حسب. المهم ما بين 11 و 12 سلك راه تيكون متقون نيت مزيان. انا درت فيه انايا 9 على حسب داك الثمن باش مشادو. بالنسبة لهاد السلك هذا تيتعقد هو الاول، تيتعقد هو الاول هنايا، هادو هما اللي تيتعقدوا الاولين، هاد السلوكه هادو تيتعقدوا هنايا، تدير من حسب عينك ميزانك كما تنقول هنايا. ها هي تتخلي هنايا واحد 5 سنتيم اللي تتخلي هنايا فسميتو، وهنايا راه تدير عينك ميزانك، تتفرق هاد السلوكه بيناتهم، تتشوف نتايا انت كما تتشوف دابا تيبانو مقاربين شوية وصافي، ما يكونوش مبعدين باش ما يكونش واحد الجهة متقونه وواحد الجهة محلولة. وها هي الخدمة، ها هو هذا فيه كما قلت لكم 3 متر ونص في العرض على 4 متر في الطول. على فين ندير 4 متر، ملي تنسالي 4 متر تندير لها هكا، يعني بادي في 4 متر اخرى. بالنسبة لهاد السلك هذا، ها هو السلك باش تنلويو، راني درت عليه فيديو تا هو. هاد البيض هذا زوين رطب، ها هما دوك السلوكه. الجهة الاخرى هادي راه دايرينها حنايا صحيحه، باش عرفتي خاصها تكون صحيحه نيت. المهم هاد السلوكه اللي ها الواحد، ها جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، راه هما السلوكة لهيه هما هادو. المهم هنايا سالات 4 مترو، باش تسالي 4 مترو، ها هي 4 مترو هنايا، واني بادي في 4 مترو أخرى، 4 مترو أخرى بادي فيها. ها نتوما كيف تشوفوا، تيجيوني الأسئلة بزاف ديال واش أي عبار تيتخدم. راه أي عبار تيتخدم، تكون فيه 4 مترو في العرض راه تيتخدم، تكون فيه 5 مترو في العرض راه تيتخدم. 5 مترو على مثلا هذا ثقيل، إلا كان عريض بزاف تيكون ثقيل، في إلا مثلا بغى يطلع في الدروج ولا لا بيكون في السطاح ولا لا يكون داكشي، علاش تنقسمو هكا، تكون فيه 4 مترو ولا 3 مترو على حسب باش يكون خفيف. اما راه اي عبار تيتخدم، من نص مترو على الطول اللي بغيتي حتى 5 مترو في العرض على حسب القصب. كاينه القصبة اللي فيها 6 مترو، كاينه القصبه، المهم 5 مترو، 4 مترو راه مزيانه. مع القصب دابا قليل اللي تيكون فيه 6 مترو. المهم اي عبار راه تيتخدم، والخدمة كما تنقول لكم راه كما على حسب الخدمه، الخدمة اللي متقونه الثمن، والخدمة اللي مفتوحة شوية بثمن، وكل حاجة وثمنها. بالنسبة للقصب العادي راني تنقول لكم راه كاين واحد الفيديو شحال تنبيعو انا هنا في ورزازات، واحد الثمن اللي مزيان. كنتمنى يعجبكم الفيديو تستافدوا، وهذا ما كان في هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.